اسامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زبائننا الكرام مرحبا بكم في محلات الزغبي. رانا متواجدين في سطيف، عندنا محل في عين روا وعندنا محل في ولاية سطيف، زوج محلات في ولاية سطيف، واحد امام لاندريولي وواحد امام موبيليز، la maison تاع الموبيليز وتاع جيزي في بوعروه. رانا متواجدين في بوعروه خاوتنا، دخلنا واحد ال solde ربي يبارك، روعه، سخف، سلعه، سومه، qualité، quantité، كيما تحبوا. وشني tapis couloir خاوتنا، هذا راه تاع ال solde، دخلنا غير في ولاد بران، كاين حبه يصبر، كاين 31 حبه ولا خاوتنا، سلعه ما شاء الله، سلعه روعه. même ال tapis هذا تاع ال solde اللي فيه défaut منا، او زيد دخلنا خاوتنا. اسامة واش دخل فيني؟ défaut grave، هذا défaut خفيف هكذا برك، معليش. اطلعوا معنا خاوتنا، طلعوا تشوفوا ال tapis، سلعه وسومه ربي يبارك، سلعه ما شاء الله روعه روعه. اسامة افتح، اسامة الاحسن، هيا الاحسن خويا كراقب، شوف سرا هيا مع البضاعة. défaut كاين défaut خفيف، ها ورا اسامة، ها ورا ال défaut الخفيف، معليش ولا خونا même اللي تجي تشوفوا منا، تشوف هنا اختي، تشوف ال défaut تاعها قبل ما تديها، ماشي تديها ومن بعد تقول لنا كيفاه والله ما جاتش والله ما تفاهمناش والله. قطرة صبيغه ما فيهاش، حسيت كان بها في الطوموبيلات الاحسن. معليش سلعه ما شاء الله. هذه chambre برك عندنا يا اخي، عندنا chambre خاوتنا، هذه غير بياسه راهي متواجدة، هذه في ولاد براهم وفي الاندريلي، في المحلات الاثنين تاع عين روا. مسكين الله غالب حقرني ما دخلتش ال quantité بزاف، معليش اسامة. كاين ال quantité خاوتنا، tapis couloir. نبداو ب les prix، اطلعوا معنا خاوتنا باش نبداوكم في les prix. الله يحفظ لكم الوالدة. روح نبداو مع ال couloir اسامة. قد المتر نديروا له 50 البرك، المتر 50 تسمى مترتين بقد تخرج 100,000، وثلاث مترات ب 150، وربع مترات اختي ب 200، ومتر ونص ب 150,000. الله يبارك، 75,000 متر ونص، 75 تخرج. يعاونوني شوية في الحساب، راني شوية ناقص، راني نقرا عندك. معليش ولا 20 واحد عيان من الحساب، اي الله غالب التعب ومنا هاك تعرف كيفاه، ملي تنوض الصباح وانت تجبد. سلعه ما شاء الله ربي يبارك، روعه روعه. هذا في ال tapis couloir خاوتنا، نذكركم بالسومه 50,000 المتر يدير هذا، وراه متواجد غير في ولاد براهم. غدوه ان شاء الله ما كاينش quantité، كاين 31 والله، وزين complet عطانا 30 حبه. معليش خاوتنا، ايه اللي راه يبكر. نعم روحوا زيد ال tapis هذه فيني خاوتنا تاع متر ونص، متر و65 على متر 32، درنا لها 220 خاوتنا، 220 فيها défaut هكذا خفيف، défaut وين تلقى، كاين اللي تلقى فيها فيهاش défaut بصحتها اختي. معليش اسامة روح. واش دخلنا؟ دخلنا couvre-lit تاع ديتاكس يا اختي، فيفينال. couvre-lit ما شاء الله روعه ربي يبارك. هذا les motifs les couleurs صلاح الله يبارك، روعه روعه. فيه متر 22 على مترتين و40 وافي. même les couvre-lits زوج، couvre-lit مع زوج مخاد هكذا، trois pièces. اسامة اسامة trois pièces يا اخي. وقطيفه هذا double face، قطيفة double face تاع صيف هذا اسامة، مش القطيفه جاي في الدار الخفيفة هذه. روعه ربي يبارك، محفر ومنا ما شاء الله. les couleurs فيها اسامة، les couleurs روعه ربي يبارك ما شاء الله. les prix تاعو خاوتنا هذا دير غير ب 290,000 برك فقط، 290 فقط. الله يبارك. ايه côté يجي في ال simple في ال uni، و côté يجي هكذا اختي في المحفر هذا هكذا. ها افتح لي المخدة مليحة الحسن باش يشوفوها. les couleurs كاينين اسامة، les couleurs كاين في البوردو، كاين في ال rose، كاينه هذه gris، وكاينه فيني في روج، وكاينه هذه كاباتشينو فيوروزا. الله يبارك اسامة، راني نقرا من عندك les couleurs خويا ربي يحفظك. دخلتنا فيني زوره 5 pièces خاوتنا، زوره ومعاها زوج مخاد و son de lit. Les couleurs فيني متوفرين فيها خاوتنا، راهي des couleurs شابين الله يبارك ما شاء الله. اي سلعه هي ربي يبارك في ال marron. LV، سلعه ما شاء الله. اسامه، هذه شكون خيرها؟ هذه خيرها عمي اسامه. dédicace المنع، منع شكون؟ عصام يا اخي. dédicace صابر وعصام، عمي صابر. dédicace فين الجغبل؟ قال لك اسامه ماكش منصلي فيا، ماكش تقولي لي مره. les couleurs، نعطي les couleurs. les couleurs، فيها les couleurs، les couleurs خاوتنا، هام les couleurs تاعها كاينه في LV، كاينه زيد. في هذه في الارماني. هذه في الارماني. كاينه هذه كوتشي. كوتشي، هذا كل متوفرين فيها. كاين فيها 5 كاينه. 5 couleurs، ربي يبارك، ما شاء الله. كاين deuxième modèle. dédicace لعمي بالقاسم، بالقاسم سلطان. كيفاه la page تاعهم اسامه؟ سلطان tapis. نعم، تشوف هذه ثاني، هذه جاية في الانية. هذه des motifs اخرين، هذه في الفيرساس. هذه في الفيرساس، هذه في الفيرساس خاوتنا، تجي 5 pièces، زوره فيها متر 22 على متر 42، 550 فقط، 550 عند عمي الزغبي. خاوتنا العرايس من هذيك اللي خصها قش عرايس ثاني كاين متوفر خاوتنا. اي sandales تاعها روعه، ربي يبارك. محفره ثاني اسامه، إيه محفره 5 pièces، هذه عرايس، السومه تاعها روعه، 550 خاوتنا. les couleurs كاينين، نعتنا les couleurs في الفوطو برك اسامه. نعم، شوف، خلي كيما راهي نشوفوها ثم وين راهي. ها تشوف الفوطو تاعها اسامه. هام les couleurs تاعها خاوتنا، اللي تحب كشما motif ولا دير capture d'écran برك وتجي عند عمي الزغبي، راهي متوفرة السلعة هذه في الاندريولي ومتوفره في ولاد ابراهيم. هذه راهي سلعه كاينه. زيد اسامه، واش دخلنا؟ normalement هذا كاين jeté fourrure. كاينه ال jeté تاع الارنب هذيك، قد درنا لها، قد درنا لها ال jeté تاع الارنب، وراكم حاطينها على حسب ال qualité، نشوفوا la qualité وال quantité. عند عمي الزغبي غير اسعار خياليه، اسعار لا مثيل لها. les couleurs، افتح لنا حبه لحسن عشق، افتح في حبه. هيا اسامه، الزباين كل ما عيطوا على اسامه، ورا اسامه، ورا اسامه. اي روعه، ربي يبارك، ما شاء الله. قدا هذه زوج من l'arrière تجي قطيفة يا اخي. Fini fini. لا تجي خدمة ما شاء الله. هذا خاوتنا اللي نخدموا معاه، ربي يبارك، صدق والمصداقيه عنده والو. dédicace عزو، عزو يا اخي. فيها les couleurs، هذه les couleurs تاعها كاع متوفرين. قدام couleur فيها؟ فيها six couleurs. السومه تاعها دير صغير ب 120، لا 150، لا 130، لا والو، 120. الزويجة تاعها راهي اختي غير ب 120، تحبي تعمريها تقام لك ب 140. les couleurs هذا هما خاوتنا، هذا هو واش جبنا لكم اليوم جديد. ربي يحفظ، دمتم في رعاية الله وحفظه، وربي يحفظكم ان شاء الله، اللي تابعتونا واللي كومونتيتونا واللي ما تولاناش les commentaires. خاوتنا راني لاتي لكم غير بالسلعه، سامحونا، كاش نهار ان شاء الله ندير لكم فيديو غير les commentaires. هيا معليش، صحه، كثر خيركم.